اخوك هنا؟ اي موجود. يلا شيله. هيثم، هيثم. هميان جوي. يا الله، شنو هاي هيثم؟ جبنا نركيله، قوم قوم قوم، شايات مايات، قوم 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 يا جاي احنا ما ادور عليك انا. صار لي ساعة تدق بالباب. قوم وين؟ رمضان كريم. علينا وعليكم. زين. شلون صعب؟ الله يا اخوي، يا اخي قتل عمرك والله شفتكم يا اخوي. انا اجيب لك هيثم. على راسي حبيبي، شلون عمرك؟ شلون صعب؟ كيف حياتك؟ تفضل. قلبك. وخر، انت جبت لي اياهم. يلا اخوي، شاي ماي، انت شنو؟ يا تحس منه؟ يا وسهلا. استريح استريح، خذ استريحوا. يا صدق كذي شيكم على شايات مايات. يلا اخوي، يلا. جبت اخوي. العطلات ورود ام عليوي، جو العطلات انا. هلا هيثم وربع العطلات. متعشين، متسحرين، متريقين، صايمين، فاطرين، مو هو هذا مطعم الدام يا الدرويش. يابا يلا اخوي، الله ويدك، شايك مايك دومنك، يلا اخوي، شنو قاضيه بس علينا قدام يا قدام يا، شوفنا شغل، يلا اخوي. اي والله صحيح، شوفنا شغل، لان انا ماكو بس سمعت قال الله اكبر جيت عليك. عم خير من تفيده. طلبات المشاهدين عندنا، نسيت اجيب الماينويز، ما ادري شو يسمونه. شو تريد انت حضرة جنابك؟ ما اكل اطلب مكان، ما زحمة زحمة ما اطلب مكانك وانا قاعد المطعم. مو اخونا يستحى، اخونا يستحى اخوي، طقه. اي والله، اذا عندك بيض عيون، بيض سمك، طماطم دهن، شو انت تطلب؟ اخوي كنتاكي نمنميات خفايف، كنتاكي سمكات، كل شيء كان، يلا اخوي. أخوي. الله ويدك. جاي تجيب هاي السمك وما قلت له نجيب لنا هاي شنو؟ نجيب لكم. ايه. المن اجيب؟ ها؟ المن اجيب؟ العالم؟ اجيب للعالم؟ إيه. هو انا موكلك وموكل امك حتى العالم اجيب؟ ما تردون باذنجانه مسلوقة؟ روح قل لامك بيض عيون، بيض سلق، حتى لو عيونها وعيوني تسلقهن. الله يلا يلا، الله يخلصنا منك ومن امك. شكو؟ هذول يردون اكل. من هو؟ هم ذولي. سمو زخنبوت، امشي ولي العب ابوك لابوك همين. يا ابا اهلا وسهلا، نورتوا. وما اعرف شو اقول لكم، النور طالع منا منا، ما ادري هو طالع. قلبك، انا سمعت قالوا جاي من الحج، قلنا له لا نروح عقب فطورنا وجيناك. صدق كذي؟ وواحد اخوه. وروح لاخوك ما احلف فيه بس بالكذب غير؟ اي. امان الله. فدوى قلبك. تدري انا ما اكذب. لا انت كلا صادق. لا صدق. وعلي. آه. والله صادق، شوفه الصابع صادق. ما صادق. تحكي صادق. او صادق. اي. خلينا جعفر. تفضل. جبت لكم هدايا من العمرة. فدوى قلبك. ما حد جايبها. فدوى قلبك، معدل معدل. او داعت القاع ما حد يفرح. لا انت معدل. لا انت صادق. يعني اقوم اجيبها لو تصدقون. لا تجيب، اذا عندك سبحه. جيب لنا جيب لنا. ما لك شغله. خلينا نشوف والله تجيب لنا غراض، يلا اخوي. بس شنو، انا ما اقدر اوزعهن وحدي لانه هدايا ثقال. ايوه، مالي قاعد قلت لهم هو ثقيل. اي. اي. ثقيل، ما اجيب بس الهدايا الثقيلة. فدوى قلبك، راح اجيب بروسلي وياي يشيل. لا يا ربك. اي والله، بس انتظرون دقعه بس. على راحتك على راحتك اخوي. بروسلي، بروسلي، يا بروسلي. شكو؟ لا ما بشي. يلا امسكوا ولي يلا. يا رب. يلا يلا. يا رب. انا ما اضرب شيء. برا. انا قلت له برا. هو جاي برا. هو جاي من العمر. لا هذا صديق، هذا صديق. صديقك؟ هو صديق. شو تعمل؟ صديق العمر، صديق العمر. يا لا.